اهلا بيكم معانا حبايب ميدلرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. عندنا حاله النهارده حبيت ندردش فيها شويه وناخد رايكم في تشخيصها. الحاله ولد شاب صغير بدا يجيله اعراض جوندس، ومعاها اعراض كرونيك اكتيف هيباتايتس، الترانس امينيزس عاليه. وبعد شويه الشاب الصغير ده بدا لقينا بيجيله اتاكس اوف هيموليسيس جامده، وبيشتكي بالإضافة لكده من أرثرالجيا وأوجاع في المفاصل. بعد شوية بدأ يديفلوب أعراض باركنسونيزم وأتاكسيا. يعني هي القصة بدأت بأعراض كرونيك اكتيف هيباتايتس لايك سيمتومز جوندس، وبعدها بدأ يجي هيموليسيس، اتاكس بتجيله من هيموليسيس وارثرالجيا واوجاع في المفاصل، ونيورولوجيكال مانيفستيشنز ديفلوبد باركنسونيزم واتاكسيا. السؤال بقى اللي بيطرح نفسه دلوقتي هو what is the most likely diagnosis؟ وكعادتنا ننتظر الإجابة في خلال ال 48 ساعة القادمة. لكن هي حالة مهمة جدا أنا في تصوري، لأن الكيس دي لو اتشخصت صح واكتشفت بدري كان أمور كتير ممكن قوي تتغير، يعني فيها إنقاذ حياة بني آدم حقيقي، يعني literally، وأسرة بأكملها معاه طبعا. فهذا الشاب زي ما قلنا مطوله معاه كرونيك اكتيف هيباتايتس وجوندس واتاكس اوف هيموليسيس بتحصل، ارثرالجيا في المفاصل، بدا نيورولوجيكال مانيفستيشنز تديفلوب. ده كده على بعضه يخلينا نفكر في مرض اسمه وهنتكلم عنه في المره الجايه باذن الله. والى اللقاء مع فيديوهات اخرى جديده من ميدلرن. شكرا جزيلا.